كنست وظبطت اولاد، الالعاب تبع الاولاد كلها ضبطتها، صار البيت زي الفل. عاشت ايدك. حياتي. ايه، شو؟ مكافأة لجهودك. شو؟ لانك مناسبة. ساعدتني. مشان جليات وكم لعبة وضبطتها، موبايل ايفون عم تعطيني؟ 16 Pro Max. طيب، ما اختلفنا يعني. الشغلة مو لانك انت جليت ونظفت وسويت، الشغلة معنويا، انه انت فكرت بي، ساعدتني، يعني قمت وياي بعض الواجبات، فاحنا النسوان نقدر، مو مثلك انتو، لو المرة تشعلكم اصابعها العشرة ما تقدرون، ولا لا ريق حلو، لا كلام حلو، لا ينطيك العافية، لا شكرا، لا هدية.